الاسطورة تقول باللي هاد العباد كي تروح لكاش ولاية فيها البحر، par exemple وهران، مستغانم، سكيكدا، عنابه، اي بلاصة فيها البحر، اي ولاية، وتكون هكا زعما في الشط، تدخل تعوم، تعاود تخرج، تتلاقى بواحد العبد هكا، سبحان الله، دايرين هاك، تلقى روحك مقصر معاه ساعه، يحكي لك ويقول لك انا وليد البحر وكذا، ويجبد لك l'histoire تاع حياته ويقول لك كنت في l'armée بكري، خدمت الولايات، خدمت الصحراء. والله والله ماني نزيد عليكم في كلمه، لا صرات لي في كاع الولايات تاع البحر. ولاية ساحليه تلقى عبد هاك تقصر معاه، جوك صايريه، سبحان الله. كي يقركش واحد ولا وحده وخلاص يبدا و les pompiers يجوا رايحين ينقزوا، تلقاه نح تريكو راه دخل معاهم. اما شغل يعرف البحر، هو وليد البحر والبحر موالفو، يهضر معاه، يتحدث معاه مليح، فاهم. حبيت نقول شكرا لهذا الناس المجيدين الرائعين، الناس ملاح، خاطرش من بعد كي قصرت معاه هضر مع مول parasol وقال له هذو راهم la famille ونقصنا 50,000. دائما ينقصونا 50,000 بسببهم. شكرا، code promo نحلو 50,000 la famille. وهذه هي، فكرني لا نسيت في les commentaires.